معاش وفي الجهاز. طيب يا اخوانا ادوني نهاية الخدمة حقتي ببساطة، وينها؟ طلع كلام ساي واتشتمت في السودان ده كله. ليه كده يا جماعة؟ يا اخي ده الحاصل وده اللي انا قاصد اقوله، وما عندي شيء تاني بقوله. انا من هنا لحد ما اموت ما عندي اي انتماء لاي زول ولا حزب ولا يعني جهة اعتبارية معينة. أنا عاصم ده ود أم درمان ود السودان، ده فنان للناس كلهم في أي شيء في السودان. ما عندي انتماء لأي حاجة. الحاجة الوحيدة اللي بعرفها السودان، الجيش. أنا ما داير أقول أم درمان بيزعلوا مني، لكن أنا انتمائي ده علمني له رب العالمين، الله أول حاجة، والفي نفسي دي أنا ما ربى لها كويس يعني. دايما بتلقوا من الخير إن شاء الله. جيش واحد شعب واحد يا جماعة، وإن شاء الله نتلاقى في الأفراح يعني. أنا ما نفسي إنه أصله أطلع في حتة زي دي ولا أجي تاني أبرر لزول حاجة للأبد. ده موقفي أنا مسؤول منه تماما. السلام عليكم ورحمة الله، وشكرا جزيلا لأي زول تابعنا، وشيروا يا جماعة عشان البعيدين يصلوا الكلام. شكرا جزيلا.